السلام عليكم المشاهدين. شخباركم؟ اليوم جبت لكم وصفة جديدة اللي غتهنيكم من هذا البرد. يعني الصراحة كنبداو نعانيو من الزكام ومن بزاف د الحوايج. هاد الوصفة فيها جوج مكونين، صراحة هما جوج مكونين ولكن كتعطي وصفة سحرية، كتعطي واحد المنافع اللي هائلة. كما كتشوفوا معنا السيترون، هو في هذا البرد مزيان كيسخن الجسم. المكون الاول هو السيترون، والمكون الثاني هو عرق السوس مطحون. غناخدو هكا مطحون. هذا عرق السوس صراحة عنده منافع اللي بزاف بزاف وقوية، والله ما خصناش نستغناو عليه. هاد الوصفة هي كتليق لجوج حاجات الصراحة. كنخلطوها نستعملوها للزكام، كحبة، بزاف د الحوايج كتليق كتسخن الجسم. الوصفة الثانية ولاش كتليق زعما المرض الثاني هو جرثومة المعدة. جرثومة المعدة كتهنيك منها صراحة. هاد الوصفة رائعة رائعة بزاف. نبداو على بركة الله. غناخدو هاد السيترونة نقسموها على جوج كما كتشوفوا هكا. نقسم على جوج، هاهي قسمناها على جوج. كناخدو كاس هكا وكنعصروها، عصر مزيان كتخرج كاع الماء اللي فيها. شفتو فيها الماء، خصها غير تعصر مزيان. مي انا درتها هكا زعما باش نبينها لكم. من نتوما تاخدو عصروها تعصروها حسن، كتخرج كاع الماء اللي فيها. كما كتشوفوا باقي تخرج الماء اللي فيها. المهم بركة نكتفيو حنا بهذا القدر. المهم كنعصرو حنا حبة ديال السيترون كاملة. العصارة غتجي سهلة حسن. وملي كنعصروها كنشدو هاد المعلقة صغيرة ديال عرق السوس كما كيبان لكم عامرة، وكنزيدوها في هاد السيترون. كنحركوها هكا مزيان حتى كتندمج العناصر. من بعد ما خلطناها مزيان حتى ما بقاتش مقورة، تخلطات مزيان هاد الوصفة. ملي كنخلطوها مزيان، الا بغيناها الكحبة سعال البرد كما تيقولوا الرواح، الا بغيناها زعما نداويو بها الرواح غادي نستعملوها ملي نبغيو نعسو في الليل، باش نعسو تبقى هاني، باش تبقى الانسان يبقى مرتاح في الليل. عرفتي كيكثر هذاك السعال في الليل، كتاخدها في الليل. ولا بغيتيها لجرثومة المعدة كتاخديها على الريق. كي كتفيقي منها الصباح كتخلطي هاد الوصفة كتاخديها على الريق وتجلسي شي نص ساعة ولا ساعة حتى تفطري. هي الصراحة مزيانة بزاف. جربوها وبارطاجيوها مع خوتكم باش تعم الفائدة. وبغينا غير الله يرحم الوالدين في هاد البرد، وبالنسبة للناس اللي مرضين بالمعدة، ويكون كما تيقولوا الأجر ثابت. ما كما كتشوفوا صراحة هذا عرق السوس عنده واحد المادة اللي فيه زوينة بزاف، والله ما خصناش نستغناو عليه. كيليق بزاف د الحوايج، كاين وصفات جميلية به، كاين بزاف د الحوايج. المهم بقاو متبعيني وانا غنعطيكم وصفات اللي زوينين به ان شاء الله. نتمنى الكل يكون في صحة جيدة، والكل يكون متشافي يا ربي. واحد ما يمرض ولا يضر شي حد كما تيقولوا. الله يشافي الجميع. وهاد الوصفة ما تنساوش ما
تاخدوها راه زوينة بزاف وطبيعية. السيترون راه حاجة مزيانة الجسم بزاف د الحوايج، خاصو ياخدو الواحد غير مع الماء. كتاخدي غير الماء وكديري فيه السيترون راه زين، كينقي الكبد، كينقي بزاف د الحوايج. عاد هاد عرق السوس راه فيه واحد المنافع لي زوينة حتى هي. وانتوما معايا بقاو ما تنساوش ديروا ابوني باش يبقاو يوصلكم كاع الجديد ديالي. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، وصفات اخرين. السلام عليكم المشاهدين.